وانضم لنا دي جي اير فورس انيس زنين اللي يرافق راستا كيلر من خلال اطلالاته وحفلاته وغيره، هو المانجر نتاعو ايضا. مرحبا بك. الله يسلمك، ميرسي بوكو، ميرسي بور لانفيتاسيون. كنا احنا بدينا ندرتشو انا وراستا كيلر وحكينا على الالبوم الجديد. دوكا راح نحكيو على تعاملك مع راستا كيلر كمانجر. وقتاش بدات الحكايه بيناتكم؟ حكايه بدات صافي لونطون déjà avant d'être manager تاع راستا كيلر. C'est un ami à moi, ça fait longtemps. Et puis, vu que Fizouj, on est dans le domaine de la musique, on a choisi باش نكون manager تاعو، باش هو يخدم خدمته، il s'occupe de tout ce qui est parole قدامنا، يريح يسفوكاليز sur هذاك لو truc. En même temps, أنا راني je prépare tout ce qui est texte sur les réseaux sociaux, Facebook, etc. كي يخرج ان سينجل جديد نديروه في اليوتيوب، هو ما يكونش عنده الوقت باسكو يكون اون ستوديو، يكون يبريباري في الغناء جديد. تسمى انا او ميم طون هو يبريباري في الغناء جديد، انا نكون. وانت عندك الوقت؟ لانه ايضا دي جي اير فورس قمت بزاف دي ريميكس لبزاف فنانين، وتنشط ايضا اوتون كو دي جي اير فورس. كيفاش توفق بين العمل الفني نتاعك وبين انك تكون ماناجر مع حبيبنا؟ ان شونتور وان دي جي شغل سي با لا ميم شوز. ان شونتور شغل الوقت تاعو يحكمو بزاف. اوكي. ان دي جي عنده شغل الوقت اللي يخدم فيه، باسكو ان شونتور كونت يغونتر اون ستوديو سي 15 جور 20 جور، سي شغل مغلوق. ان دي جي جور عنده لي دات تاعو، عنده الوقت، عنده الاخرين. تسمى اني مبروغرامي اونتر travail تاعي en tant que DJ et le travail en tant que manager. انت بدايتك كانت مع الهيب هوب والار ام بي صح؟ اكزاكتومون. ودركا كيفاش راك تشوف التعامل اوتون كو دي جي مع ريغي راغا؟ اسكي يختلف؟ بيان سور كو يختلف مي با فريمون شغل، باسكو علاش توجور اون ريست دون ان كونتكست بلي سي دو لا ميوزيك، سي دو ريتم، سي دو لامبيونس اي تو. جوست كو كيما حنايا نقولوا c'est le BPM qui change, le battement par minute هدايا. Et en plus عندنا بزاف كيما حنايا في la composition, في la production. C'est ce qui change, c'est les rythmes, c'est les basses, les kicks, les trucs, ce qu'on appelle aussi les drums, etc. Et c'est ça qui change entre un style et un style. Mais quand on reste sur la composition, la prod, c'est la même chose presque. نقدروا نقولوا انه دي جي هو شيف دوركستر متحكم من كامل الالات، الا انه الفرق بيناتهم انك انت تتعامل مع الموسيقى وما تتعاملش مع الموسيقيين الفنانين، صح؟ سيغ سان. فوالا. دركا عندنا نعرفوا بزاف دي جي دخلوا للساحه الفنيه. زمان ما كانوش يعطيوا له بزاف هذا الانتباه والاهتمام والمكانه نتاعو، صح؟ مي دركا عندنا نلقاو دي جي اللي وصلوا للعالميه. وش هو الحاجه اللي خلات الدي جي يتطور وخلات عنده مكانته في الساحه الفنيه؟ بون ديجا اون ا دو كاتيجوري تاع دي جي. كاين لو دي جي نورمال اللي يخدم شغل اللي يحكم اون ميوزيك ويرميكسيها. اوكي داكور، اوني داكور. وكاين لو دي جي برودكتور ثاني. حنا ما ناش نحكيو على الدي جي تاع العراس. نو ماشي دي جي تاع العراس، نبقاو توجور في ان كونتكست هيب هوب راغا ريغي اكسيتيرا. قلت لك كاين ان دي جي نورمال اللي يبخون اون شونسون يلا ريميكس اونتر دو بلاتين اي تو مع البيبليك تاعو. وعندنا ان دي جي اللي في سا اون ميم طون لايف، اون ميم طون راهو عنده في الهوم ستوديو تاعو هو اللي كومبوزي لا ميوزيك. اوكي. هذه هي اللي خلات شغل تطور تاع لي نوفو دي جي الجيريان قدامنا. اون ا بوكو دي جي الجيريان كي زون ريوسي كي سون مانتنون على الانترناسيونال، صح، اللي يخدموا مع دي زارتيست اللي راهم في العالميين، راهم في الصومي، راهم دي نيميرو 1. هذه هي اللي خلات لي دي جي اللي يطوروا سي لا كومبوزيسيون، سي لا برودكسيون. فوالا. نسمعوا شيء، عندنا بعض المقاطع نسمعوهم. ما بين الشباب اذا كانوا دي ريميكس الدي جي اير فورس. يلا نسمعوا شيء. هذه حفله، هذه مساعدة المخرج نتاعنا هي اللي عطاتنا المخرج عجباته. فوالا
عندي حفله. هذه سان جامايكان هو اللي خدم لي اكيد. اذا مشاهدينا نعاود نرجعوا فقط. اكيد انه مخرجنا عجبته الاغنيه الخاصه براستا كيلر، لكن نشير انه راستا كيلر هنا ما تعاملش مع الدي جي اير فورس، وانما كنا حابين انه تكون عندنا الماده الخاصه بكل ما هو ريميكس وغيره. عندنا بروجي انا وراستا كيلر سيغ سون بروجي ان البوم. En même temps, بالكش راح نكون en collaboration مع le producteur تاعو. تانيك je vais l'aider dans la production parce que علاش le nouveau album هذا اللي راح يكون جديد il va être كاع complètement مبدل على هذا الالبوم ولا لي زونسيان البوم تاع الاخر. فاش نبدل سي كو il sera plus ambiancé, plus rythmique, plus parce qu'on sait très bien دوكا لي جون تاع دوكا يحبوا l'ambiance يحبوا. كاين حفله اكثر من هذه؟ وي avec des artistes مع دي زارتيست انترناسيونال ودي زارتيست ناسيونال معروفين تانيك ميم دي زارتيست معروفين هنايا وفي في العالم. باسكو ديجا حنايا on a travaillé avec des artistes étrangers. انت تلقى راحتك راستا كيلر، تلقى راحتك سيغ سين مع اوركستر ولا تفضل مع الدي جي خير؟ لا حنا كيما انا لو ستيل تاعي ولا فورماسيون راح نطلع بها سير سان افيك ان دي جي وميم طون اوكي الكترو اكوستيك تجمع بيناتهم. سي ليا دي سامبل دي سون سي ان ديو افيك اون اباري سابيل ان بي سي سي فيها كاع لي سامبل داخل وافيك لو جروب اكوستيك ils vont faire un remix en même temps un mélange une fusion sur scène. شكون هما الفنانين اللي خدمت معاهم بزاف دي جي اير فورس ريميكس اللي عاودت لهم دي ريميكس؟ لي ريميكس كاين عندي بليزيور لاجيرينو جول l'artiste bon d'autres DJ qui sont genre Armin van Buuren, Avicii. Bon j'ai ma page تاع ساوند كلود دي جي اير فورس اللي يحب يروح يسمع مي ريميكس. عندي même les prods اللي خدمتهم. J'ai composé quelques chansons sur plusieurs styles, progressive house, deep house et tout. J'ai aussi un nouveau projet, اللي راني معاه دوكا. Je vais d'ici Inch'Allah الصيف. عندي 2 albums. Un CD اللي راح يكون spécialement composition production. C'est une composition house remixée avec de l'oriental algérien. دي سون الجيريان. قول لي كامل لي ستيل وكامل لي شونسون يصلحوا باش ندير لهم ريميكس ولا لا؟ ماشي كامل نو. الشغل على من تركز نتايا في اغنيه اون شونسون كي تسمعها وتشوف انه تليق باش تكون ريميكسي ولا لا؟ ما تقدرش سور لو مومون تعرف. شغل لازم تسمعها وتعاود تسمعها وتاني تسيي في اللوجيسيال تبدا تسيي كدا منا هادي منا بور طومبي سور ان بون سون اللي تقدر هادي سو كال مع هاد الاغنيه. هما لي شونسون كل وحده عندها شغل اغنيه واحده اخرى اللي تجي معاها. اوكي تركب معاها. وبالنسبه راستا كيلر واش من ستيل تشوف انه يركب على لي شونسون تاعو ويقدر يكون فيه ريميكس شباب؟ كيما هذه الاغنيه تاع حفله. كيما هذه الاغنيه تاع حفله ديجا لي ريتميك. شباب اذا كان امكن نسمعوا اغنيه حفله ما سمعناهاش. كنا استمتعنا باغنيه نجمه. عطونا برك اغنيه حفله نيميرو 8 في الالبوم.